السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور محمد علي عبد الحافظ، مدرس أمراض القلب. بإذن الله تعالى هستكمل معاكم الجزء الخاص باللوكال كاردياك اكزامينيشن. الزملاء قبل كده اتكلموا معاكم عن الجزء الأول من اللوكال كاردياك اكزامينيشن. أنا إن شاء الله تعالى النهاردة هركز على الجزء الخاص بالكاردياك اوسكالتيشن. زي ما خدنا مع الزملاء قبل كده إن اللوكال كاردياك اكزامينيشن بيتكون من 3 حاجات رئيسية. ده العموم، لكن عندنا في الكارديولوجي احنا بنعمل عشان نختصر الموضوع بنعمل انسبكشن وبالبيشن مع بعضهم، وبعد كده بنعمل اوسكالتيشن. البركاشن عندنا الدور بتاعه ضعيف، فيعني تقريبا ما بنعملوش، لكن احنا بنعمل انسبكشن وبالبيشن مع بعضهم. يعني ببساطة الحاجة اللي اشوفها بعيني باكدها بالبالبيشن، فاشوف لو في اي شيست ديفورميتي، لو في سكار، لو في بالسيشن. بعد كده البلسيشن بالذات لازم أأكد عليها من ناحية السايد بتاعها فين، من ناحية الكاركتر بتاعتها ايه، سواء هي سيستوليك أو دايستوليك، لو معاها ثريل ولا لأ، وفي الآخر لو معاها بالبابل ساوند ولا لأ. والزملاء الأفاضل استفادوا معاكم في الجزء الخاص بالإنسبكشن والبلبيشن. أنا إن شاء الله تعالى النهاردة هستكمل معاكم الجزء الخاص بالأوسكالتيشن. في جنرال رولز كده هنتكلم عليها هتساعدنا ان احنا واحنا بنتكلم على الاوسكالتيشن ان احنا نفهم الامور. اول قاعده هي ان الاوسكالتاتوري ارياز الخاصه بالديفرنت كاردياك فالفز لا تساوي السيرفيس اناتومي بتاع الفالف، يعني doesn't correspond للسيرفيس اناتومي او السيرفيس ماركينج بتاع الهارت فالفز. فبالتالي مش معنى ان مثلا الميترال فالف حسب السيرفيس ماركينج بتاعه موجود عند الليفت فورس كوستال كارتريج يبقى هسمعه في المكان ده احسن مكان ليه السماع. لا، على العكس، انا المكان اللي بسمعه فيه كويس هو الكاردياك ايبكس. وبالتالي مفيش علاقه ما بين السيرفيس ماركينج بتاع الكاردياك فالفز والمكان اللي بسمع فيه صوت كويس. المكان اللي بسمع فيه صوت كويس هو ده السكرتاتوري اريا. اتفقنا؟ طيب، الكاردياك امبلس بتيجي من حركة الهارت الروتيشن بتاعه والموفينج فورورد اند سترايكنج اجينست ايه الشيست وول during systole. وعشان خاطر اعرف كلمة كاردياك امبلس هطبق عليها الكلام اللي احنا قلناه في البلسيشن، ان في بلسيشن موجودة فين؟ موجودة ناحية الليفت فيفث انتركوستال سبيس just inside the midclavicular line. ده النورمال، ده مكان الكاردياك ايبكس حوالي 9 سم من الميد لاين. اتفقنا؟ طيب، لكن لو لقيت اكتر من بلسيشن موجود، ازاي اعرف الكاردياك ايبكس؟ اقول عليها اللي هي اللور موست اوتر موست ديفينيت بلسيشن. يبقى اللور موست اوتر موست ديفينيت بلسيشن هو ده تعريف الكاردياك ايبكس. النقطة اللي بعد كده لما نيجي نشوف السيرفيس ماركينج بتاع الهارت، زي ما احنا خدنا في الاناتومي قبل كده ان الهارت حسب السيرفيس ماركينج ما بين كذا بوينت الاولانيه عند الليفت سكند كوستال كارتريج تمتد بهوريزونتال لاين تقريبا الى السكند رايت كوستال كارتريج، بعد كده فيرتيكال لاين للسكس رايت كوستال كارتريج، وبعد كده يجمعوا كلهم في الايبكس. دي منظر ده السيرفيس ماركينج بتاع الهارت. في نفس الوقت الكاردياك فالفز السيرفيس ماركينج بتاعهم هنلاقي مثلا ان البلمونري موجود عند السكند عند الثيرد كوستال كارتريج في الابر بوردر بتاعه، عند الجنكشن بتاعه مع الاسترنم، بينما الايورتيك اريا اورتيك فالف يعني بيبقى موجود بنيس الاسترنم عند الثيرد كوستال كارتريج، والميترال فالف زي ما قلت لكم من شويه عند الفورث كوستال كارتريج to the left of the sternum، والتريكاسبيد فالف عند السكس كوستال كارتريج to the right of the sternum. ده مكان الكاردياك فالف.
لكن هل ده المكان اللي انا بسمع فيه الاصوات او الميرمرز اللي ناتجه عن الفالف دوت؟ لا. فمثلا الميترال فالف بسمعه على فين؟ على الايبكس. الترايكاسبيد بسمعه على الليفت اللي هو الاسترنال بوردر، وهكذا. اتفقنا؟ طيب، هنلاقي في ملاحظة كده بسيطة إن تقريبا إن كل الكاردياك فالفز بيقع على لاين كده واحد في المكان ده تقريبا، وده يعادل في الهارت اللي هو الاتروفنتريكولار جانكشن. تمام؟ ده كان خدتوه في الاناتومي قبل كده. طيب، لما نيجي نشوف بقى احنا بنسمع فين الديفرنت كاردياك فالف ساوندز اند ميرمرز. البلمونري بسمعه في السكند ليفت انتركوستال سبيس، ده احسن مكان بسمع فيه البلمونري. الاورطه بس في مكانين للاورطه، في السكند رايت انتركوستال سبيس، وفي حاجه اسمها الاربس اريا عند السيرد كوستال كارتريج على الاسترنم نفسها، اسمها اربس اريا. تمام. في بعد كده الميترال بسمعه، احسن مكان ليه بسمعه فيه الحاجات الناتجه عن الميترال فالف هي الكاردياك ايبكس، والحاجات اللي الناتجه عن التراكاسبيد فالف بسمعها عند الليفت اللي هو السترنر بوردر. يبقى دي الاماكن اللي بسمع فيها ديت هي different auscultatory areas. طيب، هنلاقي ان السماعه ليها وجهين، في حاجه اسمها الكون، في حاجه اسمها الدايفراجم. قاعده عامه ان الكون بسمع بيه الحاجه اللي هي السوفت، زي الحاجات اللي موجوده على الايبكس. يعني لما احب اسمع الفيرست ساوند او اسمع الميترال فالف بسمعه بالكون. لما احب اسمع البيز اوف ذا هارت اسمعها بالدايفراجم. اتفقنا؟ يبقى حاجات السوفت ساوند اسمعها بالايه؟ بالكون، والحاجه الساوند الهاي بيتش بسمعه بالدايفراج، مع ملاحظه حاجه ان الكون نفسها لازم احطها lightly touching the body، والا لو انا دوست عليها تحول الكون لدايفراج. اتفقنا؟ طيب، النقطه الثانيه، الهارت فالفز ميك ساوند when they close. يبقى الصوت الناتج عن الفالف هو صوت ناتج مش عن opening of the valve، لا، عن closing the valve. اتفقنا على الحته دي مهمه جدا. ولو الكاردياك فالف عمل صوت مع الفتحه ده حاجه abnormal. تاني، عيد تاني، يبقى الهارت فالفز ميك ساوند when they ايه؟ close. لو حصل ان هم عملوا صوت مع with opening of the valve ده حاجه abnormal. المفروض ان انا ابدا اسمع عند الايبكس مع في نفس الوقت بعمل حاجه اسمها تايمنج. يعني ايه تايمنج؟ احط الصمب بتاع الكاروتيد عشان خاطر ده المقياس بتاعي للسيستول والدايستول. المفروض مع الكاروتيد بارسيشن جاست قبل الكاروتيد بارسيشن على طول، او مع الكاروتيد بارسيشن بيكون الفيرست هارت ساوند. تمام. السكند هارت ساوند يجي بعد الكاروتيد بارسيشن. اللي بين الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند ده اسمه سيستول. تمام. اللي قبل الفيرست ساوند ده اسمه دايستول. اتفقنا؟ طيب، لما اسمع بعلق على ايه؟ عشان خاطر اتعود على حاجه، ان انا ما افرحش قوي ان انا اسمع صوت المرمر، لان هو للاسف في الاول هنلاقي ان كل الناس بتعمل ايه؟ تحط السماعه تسمع صوت المرمر وتنسى ان في حاجه اسمها هارد ساوند. ده غلط. المفروض امشي روتينلي. يعني ايه امشي روتينلي؟ اول حاجه ابدا ان انا اقول اخبار الفيرست ساوند ايه والسكندر ساوند اخبارهم ايه. ماشي؟ وزي ما هنعرف بعد شويه ان الفيرست ساوند بعلق عليه على الايبكس وبسمعه في كل البريكورديوم، لكن السكندر ساوند لازم اعلق عليه على البلمونري على الكاردياك بيز، البلمونري والاورطه، عشان خاطر ما انساش حاجه اسمها السبليتنج اوف ذا سكندر ساوند زي ما هنتكلم عليه بعد شويه. الحاجه الثانيه اللي بعلق عليها لو في اكسترا هارت ساوند زي الثيرد هارت ساوند والفورث هارت ساوند. بعد كده في حاجه اسمها اديشنال ساوند. يعني ايه اديشنال ساوند؟ في حاجه اسمها كليكس اند سنابس. الكليكس والسنابس دي هي عباره عن ايه؟ ان الفالف عمل صوت مثلا مع الفتحه، وده مش طبيعي زي ما قلت قبل كده. يبقى لو عمل صوت مع الفتحه في السيستول بنسميها كليك، لو عمل صوت مع الفتحه في الدايستول بنسميها ايه؟ سناب، زي الاوبننج سناب اللي بتحصل مع الميترال ستينوز.
بعد كده بعلق على البريكارديال رب لو موجود، واخيرا بعلق على الميرمر بتفاصيل هنقولها بعد شويه. طيب النقطه اللي بعد كده مهمه هي قصه التايمنج اوف فالف موشن. ايه موضوع التايمنج اوف فالف موشن ده؟ دي زي ما قلنا قبل كده، دي القواعد العامه اللي احنا لازم نفهمها عشان خاطر نفهم كارديولوجي صح. ان اول حاجه الرايت سايد فالفز اوبن ايرلير ذان ذا ليفت سايد فالفز، وده ليه علاقه بايه؟ وجود لور بريشر جريدينت في الرايت سايد اوف ذا هارت عن الليفت سايد اوف ذا هارت. تمام. وفي نفس الوقت الرايت سايد فالفز كلوز لاست، يبقى الرايت سايد فالفز اوبن ايرلير اند كلوز لاست، والسبب في الحالتين هو وجود اللور بريشر جريدينت الموجوده في الرايت سايد اوف ذا هارت عن الليفت سايد اوف ذا هارت. طيب دي صوره الكاردياك سايكل، مش عايزكم تتخضوا منها، الموضوع مبسط جدا، بس احنا ايه الفكره دايما لو بنفهم خلاص الموضوع بنستريح في الموضوع. ما تاخدكمش الصوره قد ما نحاول نفهم كل حاجه هي بتحصل ازاي، وبالتالي نلاقي الموضوع اتبسط خالص ان شاء الله تعالى. اول حاجه ده الاي سي جي زي ما خدنا قبل كده، البي والكيو ار اس والتي ويف وكده، واحنا عرفنا ان احنا البي ويف بتعبر عن الاتر اكتيفيتي، والكيو ار اس الفنتريكولار اكتيفيتي، والاي سي تي والتي ويف دول بتوع ايه؟ الفنتريكولار ريلاكسيشن. اتفقنا؟ يبقى اذا اي اتر اكتيفيتي هتسبقها البي ويف، المفروض الطبيعي يبقى لازم يحصل في الاول اتر اكتيفيتي على هيئه الكتريكال اكتيفيتي، يتبعها ميكانيكال اكتيفيتي في الاتريوم اللي هي يبقى بي ويف، وبعدها الميكانيكال اكتيفيتي بتاعت الاتريوم. نفس الوقت نفس الكلام في الفنتكل، كيو ار اس يتبعها فنتريكولار اكتيفيتي، وبعد كده فنتريكولار ريلاكسيشن. خلاص ده تبسيط للاي سي جي. اول نيجي بعد كده الحاجه اللي بعد كده هنلاقي فيه ثلاث الوان قدامنا، في لون يمثل الاورتيك بريشر اللي هو اللون الاخضر، والاصفر ده يمثل الفنتريكولار بريشر، والبرتقالي ده بتاع الاتريال بريشر. انا هبدا اتكلم في الاول على الاتريال بريشر لان ده هيفهمنا كتير في الباقيين. احنا عرفنا في الكاردياك سايكل قبل كده واحنا طلبه في زي ما انتم في الفسيولوجي يعني، ان الكاردياك سايكل في الفينس ستيرن لما بيرجع في الليفت اتريوم يبدا البريشر بتاع الليفت اتريوم يعلى عن البريشر بتاع الليفت فنتيكل، فده يفتح الماترال فالف. فلما يفتح الماترال فالف 70% من تقريبا من البلاد بتنزل بالجرافيتي، ده الكلام اللي احنا خدناه في الفسيولوجي مظبوط. طيب 70% بتنزل بالجرافيتي دي بتعمل حاجه اسمها الواي ديسنت، اللي هي بتحصل نتيجه ان 70% من البلاد ينزل بالجرافيتي. هنعرف بعد شويه ان الكلام ده مش بالظبط جرافيتي، انما فيها تفاصيل تانية هنعرفها بعد شويه. لكن نبسط الامور نقول ان ايه 70% بتنزل في الاول كده. يجي بعد كده يتبقى حوالي من 20 30% من الفينا ستيرن موجود في الليفت اتريوم. ده بيحتاج وجود اتريال اكتيفيتي على هيئه اتريال كيك او اتريال سيستول عشان خاطر يبدا ينزل من الاتريوم للفنتكل. ده في الاي سي جي طبعا هيسبقه وجود بي ويف، يليها اتريال اكتيفيتي على هيئه اتريال كونتراكشن اللي هي من حرف الاي. اتريال كونتراكشن ديت بتدي بوزيتيف ويف في الجاجولار فينس بريشر اللي هو دوت اللي بتعبر عنه بدوت، ده الجاجولار فينس بريشر. ادينا بوزيتيف ويف اللي هي الاي ويف تمثل ايه؟ تمثل الاتريال اكتيفيتي. اتفقنا؟ يبقى اول 70% نزلوا بالجرافيتي، بعد كده حصل الاتريال اكتيفيتي ادت الى وجود بوزيتيف ويف اللي هي الاي ويف. بعد ما الاتريوم فضي من الفينس ستيرن اللي موجود فيه يروح قافل الميترال فالف والتراكاسبيد فالف. قفلتهم دي بتعمل بلج كده خفيف في البريشر ويف اللي هي السي ويف. بعد ما الكلام ده ما يحصل يبدا الفنتكل كونتراكت، تمام، بالمرحلتين بتوعه اللي هو الايزوفوليميك كونتراكشن وبعد كده الايجكشن. تمام. الحته مهمه نفهمها طبعا وانتم عارفينها ديت، ان اي كونتراكشن في المصل عباره عن ايه؟ شورتنج اوف ذا مصل. فلما يحصل شورتنج للمصل ان يحصل سحب للاتروفنتريكولار رينج لتحت. اتفقنا؟ ناحيه الكاردياك ايبكس ان المصل بتحصل لها شورتنج، فده يوسع مين؟ الاتريوم. لما يكبر الاتريوم يحصل نيجاتيف ويف في الاتريوم اللي هي الاكس ديسنت. طيب يبقى في هنا معلومه في منتهى الاهميه.
الا وهي ان في الجاكولار فينس بريشر الويف التي تقابل الفنتريكال كونتراكشن هي نيجاتيف ويف، هي نيجاتيف ايه ويف وليس بوزيتيف ويف. تاني يا شباب، يبقى احنا دلوقتي ايه الويف؟ وده سؤال يعني، وده مش قصه سؤال، ده حته مهمه في فهمنا للجاكولار فينس بريشر والكاردياك سايكل. نورمالي ان مع الفنتريكال كونتراكشن القى نيجاتيف ويف اللي هي الايه الاكس ويف، الاكس ديسنت، ناتجه من ايه؟ ناتجه من ان الفنتريكال كونتراكشن بيعمل شورتنج في المصل، والشورتنج بتاع المصل دوت بيسحب بولينج داون الاتروفنتريكال رينج، وده يؤدي الى حدوث نيجاتيف بريشر في الاتريوم يدينا الاكس ديسنت. اتفقنا؟ طيب بعد الاكس ديسنت ويبدا ايه والفنتكل، يبقى هنا حصل ان الفنتيكال بريشر بيعلى اهو. اتفقنا؟ ده الفنتيكال بريشر بيعلى لفوق. في نفس الوقت معاه في الجاكولار فينس بريشر في اكس ديسنت. اتفقنا؟ طيب الفنتيكال بريشر ده لما عالي عمل ايه؟ ادى الى ان هو تخطى البريشر اللي موجود في الاورطه. يعني هي الموضوع ببساطه هي علاقه في عندنا كذا تشامبر موجوده، وكل تشامبر منهم ليها بريشر ويحكمها فالف. لما البريشر في وان تشامبر يعدي الثاني بيبدا اجباري يفتح الفالف. ونفس الكلام لما حصل ان البريشر في الفنتركل هنا عالي لحد ما عدى الاورتيك بريشر، ادى الى اوبننج اوف ذا اورتيك اند بالمونري فالفز. طبعا الاوبننج اوف ذا فالف زي ما قلنا قبل كده ده حاجه وزاوت ا ساوند، وزاوت ا ساوند، ما يكونش طبيعي ما يحصلش معاها ساوند. اتفقنا؟ الكلام دوت ده الطبيعي، لكن لو حصل ساوند مع الاوبننج اوف ذا فالف هنا بنسميها كليك مع في السيستول، نخليها بعد شويه. تمام؟ حصل خلاص البلاد بيجكتد في الاورطه اهوت، والاورتيك بريشر بيعلى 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 لحد اتوزع على البريفرال سيركوليشن، لحد ما خلاص البريشر في الاورطه بدا ينزل خلاص، معظم البلاد نزل راح لباقي البادي، فبدا ينزل في الاورتيك ايه بريشر. فلما نزل الاورتيك بريشر بأقل من الفنتريكولار اسف بالاورتيك بريشر ده لما في عالي في الاول وصل لمرحله ان هو عدى الفنتريكولار بريشر. فلما عدى الفنتريكولار بريشر بالاجكشن اوف بلاد في الاورطه راح مقافل مين؟ قفل الاورتيك فالف والبلمونري فالف. طيب قفلت الاورتيك فالف والبلمونري فالف ده بتبقى عامله صوت اللي هو السكند هارت ساوند. احنا قلنا قبل كده من شويه لما الميترال فالف قفل عمل لنا الفيرست هارت ساوند. هنا لما الاورتيك والبلمونري قفلوا عملوا لنا السكند هارت ساوند. طيب هنا قفل ليه البلمونري والاورطه؟ قفلوا ان البريشر بتاعهم نتيجه وجود لما حصل ايجكشن للبلاد من الفنتكل للاورطه سواء الرايت فنتكل للبلمونري او الليفت فنتكل للاورطه، ادى الى وجود هاي بريشر في الاورطه في البلمونري، فدوت ادى الى قفله الفالفز اللي هم الاورتيك فالف والبلمونري فالف، ان هم كده اصبح البريشر فيهم اعلى من البريشر الموجود في الفنتكل. فقفله الفالف دي ادتنا صوت اللي هو السكند هارت ساوند. لكن احنا قلنا لما قبل كده الفالف فتح، معنى ان لما كان البريشر في الفنتكل اعلى من البريشر في الاورطه ما كانش فيه صوت، ده الطبيعي. اتفقنا؟ طيب لما قفلوا عملنا السكند هارت ساوند. بدأ بعد كده طبيعي لما هو خلاص البريشر في الاورطه قفل السكند هارت ساوند والبريشر في الفنتكل بينزل كل شويه، بينزل البريشر في الفنتكل، وفي نفس الوقت البلاد اللي هو اجكتد في البريفرال سيركوليشن دوت بدا يرجع على هيئه ايه؟ فينس تيرن في الجاكولار فينس بريشر، بدا يرجع على هيئه ايه؟ فينس تيرن، ادانا بوزيتيف ويف في الجاكولار فينس بريشر اللي هي الفي ويف ديت. تمام؟ الفي ويف ديت فضل الفينس تيرن يزيد في الاتريوم بصوره كبيره لحد ما الاتريال بريشر عالي خالص. لما عالي الاتريال بريشر راح فتح مين؟ فتح الميترال فالف. لما فتح الميترال فالف الطبيعي ان ما يحصلش صوت، لو حصل صوت بنسميها اوبننج سناب، لكن طبيعي ان ما يحصلش ايه؟ صوت. لما فتح الميترال فالف نزل 70% من مين؟ من البلد. نزلوا بايه؟ نزلوا بالجرافيتي زي ما احنا بنبسطها ونقول كده،
نزول البلاد بسرعه من الاتريوم للفنتكل، لو واحد هيلثي قوي بيدينا ساوند تاني اسمه ثيرد هارت ساوند، ده هنجيله بعد شويه. تمام. في نفس الوقت لو بعد ما يحصل الكلام ده و70% من البلاد بينزل بالجرافيتي، يبدا يحصل انذر كاردياك سايكل بان الاتريال بريشر تاني يحصل، يبقى عن طريق الاتريال كونتراكشن ينزل الباقي ال 20-30% من البلاد اللي موجوده، فيعمل لنا ساوند تاني اسمه فورس هارت ساوند لو حصل الكلام ده اجينست ستيف فنتريكل، ده هنجيله بعد شويه. اول ما ال 20-30% من البلاد نزلوا، الماترال فالف خلاص نتيجه ان البريشر في الاتريوم قل، مش قادر تاني يكيب الماترال فالف اوبن، فبالتالي الماترال فالف يقفل ويدينا الفيرست هارت ساوند. يبقى احنا كده فهمنا ايه اللي حصل في الكاردياك سايكل. ببساطه هو علاقه ما بين تشامبرز مع بعضها، كل تشامبر والتانيه البريشر فيها اعلى من التانيه تفتح الفالف اللي بينهم، اول ما البريشر فيها يقل عن التشامبر اللي بعديها الفالف اللي بينهم يقفل، وهكذا. اتفقنا؟ ده تبسيط للامور. طيب يبقى اذا الفيرست ساوند ناتج من قفله مين؟ الميترال فالف والترايكاسبيد فالف، واحسن مكان اسمعه فين؟ اسمعه على الايبكس. السكند هارت ساوند ناتج من ايه؟ من قفله الاورتيك والبلمونري فالفز، واسمعه فين؟ اسمعه المفروض على الاورتيك اريا والبلمونري اريا. ما ينفعش اعلق عليه على الايبكس، ليه؟ لان البلمونري كومبوننت اوف ذا سكند هارت ساوند از ا ويك كومبوننت، ومعنى كلمه ويك كومبوننت ان ما اقدرش اسمعه الا على البلمونري اريا. طب ليه؟ ايه المشكله يعني ان انا اسمع؟ ما انا بسمع السكندر ساوند على الايبكس، بسمعه، بس بسمع وان كومبوننت منه اللي هو الاورت كومبوننت، بينما البلمونري كومبوننت اللي ما اسمعوش على الايبكس. لو انا سمعت بلمونري كومبوننت على الايبكس يبقى اذا على طول ده يساوي بلمونري هايبرتنشن، ان يبقى الطبيعي ان البلمونري كومبوننت اوف ذا سكندر ساوند ما بسمعوش على الايبكس. اتفقنا؟ عشان خاطر كده انا لازم عشان اعلق عليه لازم اعلق عليه على البلمونر اريا، وبالتالي ما ينفعش اعلق على السكند هارت ساوند الا لما اسمع البلمونر اريا، عشان خاطر بعد كده نعلق على حاجه اسمها السبليتنج زي ما يجي بعد شويه. طيب من ناحيه الكاركتر ان السكند هارت ساوند لاودر وهاير في البيتش بتاعه، بينما الفيرست هارت ساوند بيكون ايه؟ لو بيتش. تمام. وبالتالي انا لما اسمع الفيرست هارت ساوند اسمعه بالكون زي ما قلت لكم قبل كده، بينما لو بسمع السكند هارت ساوند اسمعه بايه؟ بالديافراجم. طيب ايه اللي يخلي الفيرست هارت ساوند صوته يعلى؟ يعني امتى اسمع الفيرست هارت ساوند صوته عالي؟ ببساطه كده، لو انت تشوف نفسك وانت بتجري بسمع الهارت ساوند في مع وجود الكارديا، بسمع الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند الاثنين صوتهم عالي. تمام. يعني في فيجراس فنتيكولار كونتراكشن مع الاكسرسايز، تمام، فادت الى وجود اكسنتويشن فيرست هارت ساوند وكمان السكند هارت ساوند. يبقى اذا الحاجه اللي تعمل تاكيكارديا او زي الشورت بي ار انترفال، او لو في لارج ستروك فوليوم مع اكسرسايز او كده، يخليه فيرست هارت ساوند اكسنتويتد، وكذلك حالات الميتال ستينوزز. طيب ايه اللي بيعمل يخلي السكند فيرست هارت ساوند مافلد او يعني ديكريزد في الانتنس بتاعته؟ عكس الكلام دوت، لو الكونتراكشن بتاع الفنتيكل ويك، بور فنتيكل كونتراكشن، او في لونج بي ار انترفال مع الفيرست كي هارت بلوك، او الفالف مش بيقفل مع بعضيه كويس، يعني تو ليفلت اوف ذا فالف اوف ذا ماترال فالف مش بيقابلوا بعضيهم كويس، زي ما في حالات الماترال جيرجي مثلا، ففي الحاله ديت مش هيديني صوت عالي. اتفقنا؟ بعض الاحوال الفيرست ساوند بلاقيها فاريبل في الانتنسيتي بتاعته، شويه عالي وشويه قليل، ده في حالات زي الاتريال فيبريشن، لان في الاتريال فيبريشن زي ما انتوا خدتوا قبل كده ان الاتريال اكتيفيتي مش اورجانيزد اكتيفيتي، انما حاجات كده هازارds مع بعضيها، كل شويه فايبرز مع بعضيهم بيعملوا شويه كونتراكشن، فبالتالي مفيش صوت، مفيش حاجه تعمل لي كونتراكشن واضحه في الاتريوم، وبالتالي في الحاله ده بيخلي الكاردياك سايكل فاريبل، وبالتالي يعمل لي فاريبل انتنسيتي اوف ذا فيرست هارت ساوند، وكذلك في حالات الاكستراسيستول والهارت بلوك. طيب في حاجه بتحصل في السكندري ساوند نورمالي اسمها السبليتنج. يعني ايه سبليتنج؟ احنا قلنا من شويه ان البريشر في البلمونري سيركيوليشن از لو بريشر،
لو بريشر. وبما ان هو لو بريشر ده بيخلي اللي بيحكم قفله البلمونري كومبوننت والاورت كومبوننت هو البريشر اللي موجود في السيركيشن بتاعتهم. يعني الاورت كومبوننت طبيعي ان البريشر فيه عالي اللي هو الاورت اللي هو سيستميك بريشر، فبالتالي ده يخليه يقفل بسرعه وصوته عالي. بينما البلمونري كومبوننت في البلمونري سيركيشن بتبقى البريشر قليل، فده بيخلي صوت البلمونري كومبوننت وسكندري ساوند قليل، وده يخليهم يقفل يقفل متاخر. اتفقنا؟ طيب ده هينتج عنه فيسيولوجيكال بروسيس اسمها السبليتنج، هنشرحها بالتفصيل بعد شويه. ادي موضوع السبليتنج. ايه قصه السبليتنج؟ الطبيعي فيرست ساوند المفروض انه ليه تو كومبوننت برضه، مايترال وترايكاسبيد، بس الاثنين بيحصلوا تقريبا في وقت قريب من بعض، ما بحسش بفرق كبير. تمام؟ لكن الفرق ده بيوضح قوي في السكندري ساوند، ان في اثناء الاكسبيريشن الاثنين قريبين من بعض مفيش مشكله، لكن في اثناء الانسبيريشن بسبب وجود الفينس ريتيرن اللي بيحصل ده بيأخر الكلوجر بتاع البلمونري كومبوننت في سكندري ساوند. يأخره قد ايه؟ يأخره حوالي من 40 ل 60 ملي سكند. التأخير دوت يخليني اسمع السكندري ساوند كأنه صوتين مش صوت واحد، يعني مش بسمع لاب ضب بس، كأني بسمع السكندري ساوند دوت كأني بسمع صوتين مع بعض. ده اسمه السبليتنج اوف ذا سكندري ساوند، ودي فيسيولوجيكال بروسيس. سببها ايه؟ سببها ان حدوث الفينس ستير ده اللي هو بالتالي بيأخر كلوجر اوف ذا بالمونري كومبوننت اوف سكندري ساوند، ويؤدي الى ايه؟ حدوث السبليتنج. طيب امتى السكندري ساوند يبقى لاود؟ لاود سكندري ساوند يعني لاود بي 2، لاود اي 2 اللي هو الاورتيك كومبوننت زي ما قلنا، لو البشر في السيستميك سيركيليشن اللي هو بيقفل الفالف عالي زي السيستميك هايبرتنشن مثلا هيعمل لنا كده. طيب وبالتالي امتى يبقى لاود بالمر كومبوننت؟ لاود بالمر كومبوننت لو البريشر في البلمونري سيركيليشن برضو عالي التاني زي بحالات البلمونري هايبرتنشن، ده هيؤدي الى وجود لاود بالمر كومبوننت سكند هارت ساوند، زي حالات مثلا في حالات الميتال ستينوزز ده بيؤدي الى ان يكون فيها لاود البلمونري كومبوننت اوف سكند هارت ساوند نتيجه وجود البلمونري هايبرتنشن. اتفقنا؟ وفي الحاله دي لو هو لاود انف ممكن اسمعه على الايبكس، وبالتالي اول ما اسمعه على الايبكس اعرف على طول ان في بالمونري هايبرتنشن. الطبيعي طبعا ان البلمونري هايبرتنشن بيؤدي الى الى حدوث حاجه اسمها نارو سبليتنج اوف ذا سكند هارت ساوند، لكن في بعض الاحوال لو لقيت فينتيكل فانكشن امبيرد ده ممكن يعمل وايد سبليتنج، بس ده سيبكم منه، ده مش على مستواكم انتم. لو حبينا نتكلم بقى ايه الحاجات التانية اللي تأثر على السكندري ساوند. اي اورتيك فالف ديزيز سواء ستينوزز او ريجيرج الاثنين يؤدوا الى حدوث مافلنج للسكندري ساوند. يبقى الاورتيك ستينوزز هيؤدي الى مافلنج في السكندري ساوند، والاورتيك ريجيرج برضه هيؤدي الى مافلنج في السكندري ساوند. تفسير الكلام ده بسيط بس احنا نفهم مع بعضنا ليه. لان في الاورتيك ستينوزز ايه اخبار البريشر في الاورتيك في الاورطه بعد الفالف؟ بيبقى له بريشر. عشان كده احنا دايما نعلق على العيان اللي عنده اورتيك ستينوز نقول عليها ايه؟ ان عنده دايما ضغطه قليل والبلس حاسه بالعافيه والكلام ده. يبقى اذا نتيجه ان البريشر في الاورطه بعد الاورتيك فالف قليل ده بيخلي السكندري ساوند قليل في صوته احيانا. كذلك في الاورتيك جيرج البريشر البلاد بيهرب من الاورطه يرجع تاني على الليفت فينتيكل نتيجه وجود الريجن لان الفالف انكومبتنت، فبالتالي ما يخليش فيه كولم بلاد محترم موجود في الاورطه يعمل بريشر، فبالتالي ده يخلي سكندري ساوند مافلد. طب امتى بقى يبقى لاود سكندري ساوند؟ زي ما قلنا قبل كده لو في البريشر عالي في السيستميك سيركيليشن او لو عالي في البلمونري سيركيليشن، يبقى في السيستميك هايبرتنشن وفي البلمونري هايبرتنشن. اتفقنا؟ طيب هنيجي بعد كده نتكلم على الثيرد هارت ساوند والفورث هارت ساوند. انا احب اشرحهم احسن على الرسمه. الثيرد هارت ساوند نفهمها كده، يا اما الفنتكل دوت فيري هيلثي يا اما فيري سيك، ببساطه كده. يعني ايه الكلام ده؟ تعال نفهم ازاي ايه الباثوفيسيولوجي اللي بيحصل
عشان نفهم ليه السيلدر ساوند بيحصل مع وجود فيري هيلثي او فيري سيك ليفت فنتكل. نبدا بقى في الاول بالفيري هيلثي. فاكرين لما قلت لكم ان قصه الجرافيتي في ان 70% من البلاد بتنزل بالجرافيتي في الاول مش مظبوطه قوي؟ اهي ده وضعها دلوقتي. ازاي بقى؟ ال 70% من البلاد لقيوا ان مش بتنزل بالجرافيتي بس، لا، ده لقيوا ان الفنتكل لما يكون فيري هيلثي فنتكل هو نفسه بيبقى سكر للبلاد ده. يعني هو نفسه بيشفط البلاد دوت، بيسحق كانه هو بيعمل زي كده دوامه، تاخد البلاد من الاتريوم سحب للفنتكل. سحبت البلاد من الاتريوم للفنتكل ديت بالاكتف ريلاكسيشن اوف ذا فنتكل، بيخلي كميه بلاد كبيره مره واحده تنزل من الاتريوم للفنتكل. في خبطه البلاد اللي نازل مره واحده ده من الاتريوم للفنتكل تعمل الثيرد هارت ساوند. يبقى ده في الحالات الفيري هيلثي اند يونج اثليتس والتشيلدرن يحصل الكلام ده. طب من امتى بقى فيري سيك؟ لو الفنتكل دوت ويك فنتريكل بيبقى فيه حاجه اسمها elevation of left ventricular end diastolic pressure. طب ايه يعني دوت؟ ده يعني ان الفنتكل زي ما يكون الفنتكل حاجه عضله ضعيفه، فبالتالي البلاد اللي فيها stagnant. تيجي انت بقى عاوز الاتريوم ينزل البلاد اللي جوه عشان يوديه للفنتكل، مش قادر. ليه مش قادر؟ لان الفنتكل البريشر جواها اساسا عالي، الليفت فنتريكل اند diastolic بريشر عالي، مش قادر يفضل الاتريوم البلاد اللي جوه. فيعمل ايه الاتريوم؟ ما عندوش حل واحد، ان هو نفسه يعلي البريشر بتاعه. فالاتريوم لما يعلي البريشر بتاعه يدفع البلاد بالاجبار ناحيه الفنتكل. لما يدفعه بالاجبار ناحيه الفنتكل ده يعمل خضه للفنتكل كده بالبلاد وهو نازل، يعمل صوت. الصوت ده هو برضه الثيرد هارت ساوند. يبقى الثيرد هارت ساوند هنا حصل بتو ميكانيزم مختلفين. يا اما فيري هيلثي البلاد الشفط ببساطه كده تعبير بسيط من الاتريوم للفنتكل، او الفنتكل رمى البلاد اللي اسف الاتريوم دفع البلاد اللي فيه بالعافيه ناحيه الفنتكل. يبقى احنا عشان كده لما في الليتريتشر بيسموهم ايه؟ يا اما سكرز يا اما بوشرز. يعني ايه سكرز يا بوشرز؟ يا اما الفنتكل هو اللي شفط البلاد يبقى سكر، وده في حاله الهيلثي بيرسونيل، او ان الاتريوم اجبر على ان هو يدفع البلاد دفع بالعافيه ناحيه الفنتكل، فسموها بوشر. ده اللي يكون الثيرد هارت ساوند. فهمنا؟ طيب ده ملخص الكلام. يا اما حاجه فيسيولوجيكال زي الهيلث اثليتس والبريجننسي والفيفر اللي فيهم هايبر دايناميك سيركيوليشن، فالبلاد بينزل بقوه من الاتريوم للفنتكل، ده حاجه فيسيولوجيكال. او ان حاجه باثولوجيكال لو الفنتكل دوت ان هيلثي، فبالتالي بيضطر الاتريوم ان هو يدفع البلاد ليه بالدفع بالعافيه، فيعمل صوت للبلاد وهو نازل اللي هو الثيرد هارت ساوند. امال ايه الفورث هارت ساوند ده ببساطه؟ بالمره قبل ما اعدي الثيرد هارت ساوند هنا عاوز اعلق على حاجه. امتى الثيرد هارت ساوند مستحيل يحصل بالعقل كده؟ لو في ستينوزس في الفالف اللي بين الاتريوم والفنتكل، لانه لو الماترال فالف فيه ستينوزس مستحيل الاتريوم يقدر يدفع البلاد بتاعه بسرعه ناحيه الفنتكل، وبالتالي مستحيل اسمع ثيرد هارت ساوند مع وجود مايترال ستينوزس. فهمنا؟ يبقى الثيرد هارت ساوند مستحيل اسمعه مع وجود ماترال ستينوزس. ليه؟ عشان خاطر هو اساسا ما يقدرش يدفع بالبلاد بالعافيه ناحيه الفنتكل لان هو قدامه ستينوزس. اتفقنا؟ طيب نيجي بقى للفورث هارت ساوند. الفورث هارت ساوند ببساطه كده انك انت البلاد اللي نازل من الاتريوم للفنتكل قابل فنتكل ستيف. يبقى الفنتكل بدل ما هو كده ريلاكس ومتقبل البلاد بالراحه، لا، في ستيف فنتكل. الستيف فنتكل ده لما البلاد نزل على الستيف فنتكل خبط في الفنتكل اللي هو الستيف دوت فعمل صوت. ده بيحصل امتى؟ لا يحصل لما يحصل اتريال كونتراكشن مع الاي ويف، يحصل اتريال كونتراكشن. فلو الاتريال كونتراكشن ده حصل وليه تحت الفنتكل ستيف، في الحاله دي يدي صوت البلاد وهو نازل، فاسم يعمل ايه؟ الفورس هارت ساوند. زي ايه يعني ستيف فنتكل؟ لان فنتكل ناشف، زي حالات الهايبرتنشن، زي حالات الليفت فنتكل هايبرتروفي، زي مع الاسكيميك هارت ديزيز واسباب كتيره. ومع الاولد ايج، يعني مع الواحد لما بيكبر في السن بيبدا الفنتكل بتاعه يفقد الليون بتاعته ببساطه كده، لو احنا حبينا نبسط الامور، فيبدا الفنتكل ده يبقى ستيف. في الاولد ايج اقدر بسمع كتير قوي الفورس هارت ساوند. تمام. طيب امتى بقى في نفس الكلام زي ما قلنا على قبل كده على الثيرد ساوند، امتى ما ينفعش اسمع فورس هارت ساوند بالعقل كده؟ لو مفيش اتريال كونتراكشن.
لان هو اساسا بيحصل نتيجه اتريال كونتراكشن. لو اتريال كونتراكشن حصلت على ستيف فينتك ادينا فورس هارت ساوند. طب لو مفيش اتريال كونتراكشن اساسا ما ينفعش يحصل ايه الفورس هارت ساوند، زي في حالات ايه الاتريال فيبريشن. احنا عارفين في اتريال فيبريشن مفيش اي ويف، صح؟ مش ده اللي خدناه في الجاجر ريفرس بريشر، ان مفيش اي ويف في حالات الاتريال فيبريشن، فبالتالي مش مستحيل اسمع فورس هارت ساوند في الحالات دي. تمام. بعد كده ان شاء الله تعالى هنتكلم عن الجزء الثاني في المحاضرة، اللي هو الخاص بالكاردياك ميرمرز. بعد ما اتكلمنا عن الديفرنت هارت ساوندز وازاي بيحصلوا وبيتكونوا ازاي وفهمنا الباثوفيسيولوجي بتاعهم ايه، هنبدأ نتكلم عن هارت ميرمرز. يعني ايه ميرمر ببساطة؟ المفروض طبيعي ان البلد بيمشي في بطريقة انسيابية من غير اي اصوات. لو البلد عمل صوت مع حركته ده بيعمل ببساطة كده زي ما بنسميها احنا غلوشة. الغلوشة دي هي دي الميرمر ببساطة. طب يحصل الكلام ده ليه؟ يمكن أول احتمال إن البلد بيمشي بسرعة عالية زي في حالة الأنيميا، وده يعمل لك ميرمر زي الهيميك ميرمر. أو إن البلد بيمشي في مكان ضيق، يبقى على فيستينوزس مثلا فيعمل صوت. أو إن البلد بيمشي على سيرفيس مش سموث سيرفيس، زي الفالف اللي هو فيه مثلا ستينوزس او فيه ريجيرج او كده. ده طبعا السيرفيس بتاعه ميبقاش سموث سيرفيس، فيعمل صوت مع حركة الفالف فيدينا ميرمر. يبقى دي كلها اسباب تؤدي الى حدوث الميرمر. اتفقنا؟ طيب، ازاي نقيم الميرمر؟ يعني زي ما نسمع صوت ميرمر ازاي نعلق عليه؟ في ايتمز كتيره للتعليق على الميرمر. ناخد حاجه حاجه. اول حاجه لازم نقول الميرمر بتاع ده بيحصل في اي وقت. هل بيحصل في السيستول ولا بيحصل في الدايستول؟ كلام منطقي. يعني انا سامع صوت سمعه بعد الفيرسر ساوند يعني في السيستول، ولا سمعه قبل الفيرسر ساوند يعني في الدايستول؟ دي اول نقطه في التعليق. الحاجه الثانيه باي انتنسيتي which grade of the murmur، يعني ايه؟ هل الميرمر ده عند اي انتنسيتي؟ ده هنتكلم عليه بعد شويه. اللي بعد كده باي كاركتر، هل هو مثلا ليه ميوزيكال ساوند ولا حاجه على هاي بلوينج ولا هارش ساوند؟ وباي بيتش، هل هو هاي بيتش ولا لو بيتش؟ ده برضو مهم ان احنا نعلق عليه. بعد كده يا ترى الميرمر ده شورت ميرمر ولا لونج ميرمر؟ يبقى الديوريشن اوف ذا ميرمر حاجه مهمه جدا. بعد كده شيب اوف ذا ميرمر، يعني شكل الميرمر ايه؟ هل هو مثلا حاجه بيسموها ديكريشندو ميرمر ولا كريشندو ديكريشندو ميرمر زي ما هنشوف بعد شويه. بعد كده اللوكيشن بسمعه فين؟ انا يعني ماشي، انا عملت احكي عن الصوت دوت بيحصل في السيستول في الدايستول وباي انتنسيتي وغيره. طيب انا سامعه فين؟ سامعه على الكاردياك ايبكس ولا سامعه فين على التراكاسبت اوسكالتاتور اريا على الليفت اللي هو السينر بوردر، ولا سامعه على البلمونر اريا ولا على الاورتيك اريا؟ لازم احدد. هل الصوت ده سمعه في مكان في مكان تاني، يعني بيحصل له راديشن لمكان تاني؟ وطبعا عشان يحصل له راديشن لمكان تاني ليها بس فسيولوجي. اتفقنا؟ دي الحاجات اللي بعلق عليها. طيب بعد كده خلاص انا دي الايتمز الجنرال اللي حاطها في بالي، نبدا ناخدهم واحد واحد ببساطه. اول حاجه التايمنج. يا اما الميرمر ده بيحصل في السيستول يا بيحصل في الدايستول. الميرمرز اوف اورتيك انكومبتنس بتحصل امتى؟ في الايرلي دايستول. تمام. بينما الميرمرز بتاع الميترال تراكاسبت ستينوزس بيحصلوا في الميد دايستول with pre-systolic accentuation. ده لو كان ساينس ريزم طبعا. تمام. وليه البريسيستوليك اكسنتويشن يحصل؟ عشان خاطر الاتريال كيك. اتفقنا؟ طيب الميرمرز اللي بتحصل مع الاورتيك والبلمونري ستينوزس والميرمرز اللي بتحصل مع الميتر والتراكاسبت انكومبتنس بتحصل في السيستول. ليه في السيستول؟ لان مثلا في الاورتيك ستينوزس مثلا امتى يحصل صوت؟ لو انا في اورتيك ستينوزس واثناء الايجكشن اوف ذا بلاد فروم ذا ليفت فنتكل تو ذا اورتا، المفروض ان كان يحصل سموث من غير صوت. لكن لو قابل قدامه اورتيك فالف ستينوتيك هيحصل صوت، وبالتالي هيحصل هنا نسميه ايه؟ سيستوليك ميرمر بتاع الاورتيك ستينوزس.
ومسميه ايجيكشن سيستوليك ميرمر. ليه مسميه ايجيكشن سيستوليك ميرمر؟ لان حصل اثناء الايجيكشن اوف ذا بلاد. تمام. طيب السد والفورس ساوند احنا اتكلمنا عليهم قبل كده، دول مش هنتكلم عليهم تاني. نيجي بعد كده الديوريشن اوف ذا ميرمر. من الحاجات المهمه جدا ان الميرمر في مايترال ريجيرج وتريكاسبل ريجيرج عاده اللي بنطبق على المايترال بنطبق على التريكاسبل. بيحصلوا عاده مع بدايه الفيرست هارت ساوند، وعاده الفيرست هارت ساوند بيبقى مافلد، ويستمر معظم السيستول بيسموه بان سيستوليك ميرمر، عكس زي ما قلت لكم شويه بتاع الاورطه. بيحصل اثناء الايجيكشن اوف بلاد فيسموه ايجيكشن سيستوليك في اول السيستول، مش بان سيستوليك. الميرمر بتاع الميتال فالف برولابس بيبدا عاده ايه في الليت سيستول. تمام. الميرمر الناتج من زي ما قلت لكم من شويه الاورتيكال بالمونري ستينوزس بيحصل في الاول اثناء دفع القويه بتاعت البلد في اول السيستول، بيسموه ايجيكشن سيستوليك ميرمر. طيب الكاركتر والبيتش بتاع الميرمر ده بنعلق عليها زي ما مثلا نقول ايه رامبلنج ميد دايستوليك ميرمر، ده بتاع الميتال ستينوزس. هارش ميرمر او بلوينج ميرمر، تمام، بتاع السيستول، وهكذا. تمام. عادة الهاي بيتشد ميرمر often correspond with high pressure gradient. عشان كده الدايستوليك ميرمرز of aortic incompetence is higher pitch than بتاع الميترال ايه stenosis، عشان خاطر الجريدينت البريشر جريدينت في الاورطه اعلى. طيب الانتنسيتي، على فكره من الحاجات المهمه جدا في تحديد الانتنسيتي هي الديوريشن اوف ذا ميرمر زي ما هنقول بعد شويه. الانتنسيتي اوف ذا ميرمر من ناحيه الصوت، علو صوته وانخفاضه، مش انا اسف مش الديوريشن مهم لتحديد السيفيريتي اوف ذا ليجن، يعني مش قصدي من ناحيه الانتنسيتي، انما الانتنسيتي هنا حسب صوته عالي قد ايه ده بنحدده، مش من خلال ما اقدرش اقول مثلا الصوت العالي يساوي ليجن شديد، لا ما اقدرش اقول كده. ليه؟ لان السيفيريتي اوف فالف ديسفانكشن cannot be determined from intensity of the murmur. انما ايه اللي يساعدني على تحديد السيفيريتي؟ هي الديوريشن اوف ذا ميرمر. كل ما كان الميرمر لونج ميرمر كل ما كان السيفيريتي اوف ذا ليجن عاليه. اتفقنا؟ واحنا بنعمل جريدنج الانتنسيتي اوف ذا ميرمر الى 6 جريدز. نفهم فيهم واحده مهمه ان نعرفها عشان خاطر ما نتوهش. لو لقيت الميرمر ده معاه ثريل، يعني حاسس صوت في البلبيشن ثريل مع الميرمر، بسميه ان هو جريد 4 فما فوق. اي حاجه مع ميرمر مفيش معاه ثريل يبقى اقل من جريد 4. خلاص، يبقى القاعده العامه ان الميرمر اللي معاه ثريل هو جريد 4 فما فوق، يعني يا 4 يا فورث جريد يا فيفث يا 6 جريد. لكن لو معاهش ثريل يبقى اقل من الفورث جريد، يعني من 1 to 3. اتفقنا؟ طيب بالنسبه للوكيشن انا بحدد بقول انا سامع صوت في احسن مكان ليه في المكان الفلاني زي ما قلنا قبل كده، ولو ليه اي راديشن هنقول بعد كده. هل هو مثلا بيروح مثلا الميترال ريجيرج. الميترال ريجيرج معروف ان هو الميترال ريجيرج معناته ايه؟ الميترال ريجيرج ببساطه معناه ان البلد بعد ما ينزل في ليفت فنتكل الميترال فالف انكومبتنت، فبالتالي مع الاجيكشن اوف بلد المفروض البلد يروح للاورطه، لا جزء من البلد بيروح تاني على الليفت اتريوم تاني نتيجه وجود انكومبتنت ميترال فالف، فدوت يؤدي الى وجود بانسيستوليك ميرمر. الميرمر ده ممكن تو راديت يروح لفين؟ يروح ناحيه الاكزيلا. ليه ناحيه الاكزيلا؟ عشان خاطر الليفت اتريم بوستيرو ستراكشر في الهارت، وبالتالي ممكن احسه ناحيه الباك ناحيه الاكزيلا كده. طبعا في احوال معينه ممكن يروح ناحيه الاسترنم، ده بيعتمد على ويتش ليفلت هي اللي افكتد. تفاصيل الكلام ده ما تشغلوش بالكم بيها. يبقى انا اتكلمنا كده ان جنرال على ازاي اعلق على الميرمر، اعلق عليه ناحيه هو مكانه فين،
نوعه ايه، سيستوليك ولا دايستوليك، باي انتنسيتي. يعني هو ببساطه كده معاه سيريل ولا معاهش سيريل زي ما قلنا. الديوريشن بتاعته ايه، هل هو شورت ميرمر ولا لونج ميرمر، هل هو شكله ازاي، بيحصل في اول سيستول ولا في الميد بتاع السيستول ولا في الاخر، ولا ايرلي دايستوليك ولا ميد دايستوليك. بعلق على الكلام دوت. بعلق على الكاركتر بتاعته شكلها ازاي. لما حياته كلها، ولو في راديشن معين واحسن مكان بسمعه فيه في اي مكان. دي الحاجات العامه اللي بعلق عليها على الميرمر. خلاص ده كله ببدا اوصف ان الميرمر ده مثلا اقول ميد دايستوليك ميرمر مسموع على الايبكس، رامبلنج ميد دايستوليك ميرمر ويز بري سيستوليك اكسنتويشن. ده وصف للميرمر بتاع الميتال ستينوزس، وهكذا يعني. طيب في حته مهمه جدا لازم ناخد بالنا منها، في حاجه اسمها الفسيولوجيك ميرمر. يعني ايه فسيولوجيك ميرمر؟ انا قلت لكم من شويه ان الميرمر ممكن يتكون، مش لازم بالضروره يكون سببها ان وجود كاردياك ليجن، انما ببساطه ان سرعه البلاد عاليه. طب يحصل ايه سرعه البلاد عاليه؟ لان في حاجات، ايه اللي حاجات تعمل سرعه البلاد عاليه؟ اللي هي الهايبر دايناميك سيركيوليشن. يبقى اي حاجه تعمل هايبر دايناميك سيركيوليشن ممكن تديني ميرمر. فسيولوجيك ميرمر بنسميه الفلو ميرمر او فانكشن ميرمر. ده بيجي نتيجه ان سرعه البلاد عاليه، وده بيحصل على فين؟ بيحصل عاده على الاورتيك اريا، لان ده المكان اللي بيحصل فيه ايجكشن للبلاد بسرعه عاليه. ده المكان اللي بيحصل فيه انجكشن البلاد بسرعه عاليه، وبالتالي ممكن اسمع عليه فانكشن ميرمر، فلو ميرمر. وده عاده بطبيعته انه بيحصل في اثناء ايه، سيستول، اثناء انجكشن البلاد، وبيبقى شورت ميرمر. عشان كده احنا قلنا دايما ان الميرمر الشورت عاده معناها ان حاجه بسيطه، وبيحصل في انجكشن سيستوليك ميرمر وشورت ميرمر، ومش بيطول للسيستول ولا حاجه. اتفقنا؟ وما يكونش معاه اي سريل، يعني ما يسمعش معاها سريل، اسف ما احسش معاها سريل لما احط ايدي. تمام؟ بيحصل بنتيجه ايه، رابيد ايجكشن اوف ذا بلاد. تمام؟ وبيبقى اقصاه للميس ستول، وهو نيفر ان هو يعدي جريد 3، يعني مستحيل يوصل لجريد 4 ويبقى معاه ايه، ثريل. اتفقنا؟ طيب. وطبعا لما بعمل بقى الفحوصات بتاكد ان مفيش اي كاردياك باثولوجي معاه. طيب ازاي افرق الباثولوجيك من النون باثولوجيك ميرمر؟ اي دايستوليك ميرمر ده باثولوجيكال ميرمر، اي هولوسيستوليك ميرمر او ليسيستوليك ميرمر ده باثولوجيكال ميرمر، اي كونتينوس ميرمر يعني بيحصل في السيستول والدايستول يبقى ده باثولوجيكال، اي ميرمر حصل معاه سيرل يعني اكتر من كده 4 ده باثولوجيكال ميرمر، اي ميرمر معاه كاردياك ليجن ده باثولوجيكال ميرمر. اتفقنا؟ يبقى دي اي واحده من دول يساوي باثولوجيكال ميرمر. بينما لو دول مش موجودين وفي الشروط اللي احنا قلناها من شويه يبقى ده فيسيولوجيكال ميرمر. طيب دي تلخيص لبعض الحاجات ليكم انتوا، الحاجات اللي بتعمل سيستوليك ميرمر، سواء كان انجكشن سيستوليك ميرمر ولا بان سيستوليك ميرمر، تبقى عارفينها كده كاسماء يعني. طيب اخر حاجه نتكلم عليها هاو الاكزاميشن سيكونس. دي تقروها ان اول حاجه طبعا لازم ادخل على العيان، اتعرف عليه واسلم عليه واستاذن منه ان انا افحصه. تمام؟ وابدا احط العيان في لاين كده في زاويه 45، وابدا اسمع الكاردياك ايبكس، وبعد كده اتنقل بالتدريج للتراكاسبت اريا. وفي التراكاسبت اريا بعدها اخد في مانوفرز معينه بعملها، وانا اول ما اسمع تراكاسبت اريا لازم اعمل مانوفر معين اللي هو ايه، اخلي العيان ياخد ديب انسبيريشن. ليه ديب انسبيريشن؟ عشان متاكد ان في بعض اي ميرمر على الناحيه رايت اوف ذا هارت بيزيد مع الانسبيريشن. فبالتالي لو حاجه على التراكاسبت اريا وانا مش متاكد من سماعها، لو انا خدت عين خد نفس، ده ممكن يخليني اسمع الصوت احسن. وبعد كده اروح على الاورتيك والبلمونري اريا واعلق على الهارت ساوند، الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند، واعلق على السبيتنج بتاع السكند هارت ساوند، واعلق لو في اي اكسترا ساوند زي الثيرد هارت ساوند او الفورث هارت ساوند، ولو في اي اكسترا اديشنال ساوند زي الكليكس والسنابس اللي احنا اتكلمنا عليهم. وبعد كده لو في اي حاجه زي الريكارديا الرب بعلق عليه. وبعد كده ابدا اعلق على الميرمر بالحاجات اللي احنا قلنا عليها. اتفقنا؟ في النهايه طبعا بشكر العيان. في ملاحظه بسيطه لازم ناخد بالنا منها قبل ما نخلص،
في مانوفرز اللي هو بيسموه دايناميك اسكالتيشن. يعني ايه دايناميك اسكالتيشن؟ ده ترم اكبر منكم شويه، بس انا بديكم فكره عنه بسيطه خالص. هو ان انا الميرمرز ساعات بتحتاج مانوفرز معينه عشان خاطر تبقى واضحه. يعني مثلا الحاجه اللي على مثلا الماتر ستينوزس، الميدا ستيريك ميرمر بتاع الماتر ستينوزس بيبقى عاده فيري سوفت وبسمعه بصعوبه، ورامبلنج ميدا ستيريك ميرمر الواحد يسمعه بصعوبه، عشان اسمعه اوضح هخلي العيان ينام على جنبه الشمال، وبالتالي بقرب الكاردياك ايبكس من الشيست وول، فيخليني اسمع الميرمر بصوره اوضح. دي اسمه دايناميك اسكالتيشن. الحاجات ديت يعني اكبر من مستواكم، لكن تبقى فاهمين يعني لما تسمع كلمه دايناميك اسكالتيشن يعني ايه، يبقى ان انا بعمل مانوفر معين يخليني اسمع صوت الميرمر او الهارد ساوند بصوره اوضح. زي مثلا عيان بتاع الاورتيك جيرج، عشان اسمعه كويس اخلي العيان يقعد وياخد ديب اكسبيريشن ويوقف نفسه، ده احسن بوزيشن، واحط السماعه بالديافراجم على الاورتيك اريا، ابدا اسمع الاورتيك جيرج كويس. ان انا مثلا الاورتيك جيرج اسمعه احسن على السكند اورتيك اريا اللي هي عندي بيسموها الاربس اريا، بينما الاورتيك ستينوزس بسمعه احسن على الفيرست اورتيك اريا. اتفقنا؟ كل الحاجات المانوفرز ديت احنا يعني ايه هجينا في الكلينيكال ان شاء الله تعالى نتعلمها. في النهايه بشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.